السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم ايوب في فيديو جديد. concept ساهل زوين خفيف، غنعاود لكم ثلاثة القصص من حياتي بكل اختصار. غير خصكم نتوما تعرفوا وحده فيهم حقيقية والشي الاخر كذوب. ركز معايا مزيان حيت الحقيقة ماشي باينة كما كيبان لك. Let's go. اول قصة غنبداو بها هي في مدرسه، وبالضبط في الثامنة، وانا déjà في مدرسه عندي قصص غراب اللي غادي تعرفوهم في هذا ال concept بالمزيان. Donc غنبداو بهذه اللي جاتني دابا. كما قلت لكم في الثامنة بالضبط كنا دخلنا ال séance ديال ال physique، داخلين على اساس عندنا هاد ال séance هادي وال séance اللي وراها السيمانة الجاية غيكون examen. Donc بنادم داخل خصو يتبع، خصو فهمت. وبالضبط كان عندنا اخر امتحان في ذاك العام اللي وراها التاسعة. بنادم باغي فهمتي، باغي يعوض النقط اللي فاتو، بنادم باغي، المهم باغي يدوز كما كنقولوا حنايا. صافي هي هذيك، بدينا خدمنا التمارين. كان عندنا واحد الدرس هو غادي تشرحوا لينا، حنا كنا عاديين هكا كنكتبوا، حتى صدماتنا قالت لنا السيمانة الجاية ما غنجيش. بنادم تشوكا ديال المعقول، فهمت كلشي، شي فرح، شي قال العز، شي كل واحد شنو قال. السيمانة الجاية ما كايناش، donc راه مازال عندنا فرصة باش اننا نزيدو نراجعو. كاين اللي كيقول، كاين اللي فرح حيت اصلا ما كاينش فرض، كما راكم عارفين ال concept كما كنقولوا. صافي هي هذيك، بنادم فهمت، بنادم فهم والو، شي فرح شي ضحك شي. حتى زادت الصدمة الثانية اللي هي واخا ما غنكونش الامتحان غادي يكون. غتهناو كيفاش وعلاش انا جايكم. انا ما غنكونش، ولكن غنعين ثلاثة ديال الناس. في الساعة الاولى غيشرحوا لكم الدرس اللي باقي لينا اللي هو circuit électrique، والساعة الثانية غيدوزوا لكم امتحان، غيكتبوا لكم الاسئلة في السبوره وانتم غتخدموها في double feuille. داكشي اللي جبتوه هو هذاك، والنقطة ديالهم بثلاثة اللي ما غيدوزوش غتكون على حساب الهضرة ديالكم، على حساب شنو كيفاش دوزوا لكم الحصة، كيفاش شرحوا لكم الدرس، وكيفاش كونترولاوكم في الامتحان، واش حضاوكم واش ما حضاوكمش. Donc هادشي كامل غيتحسب في النقطة ديال دوك ثلاثة الناس اللي غيكونوا هما اللي غيفوتوا. صافي هي هذيك، بنادم ما فهم والو شكون اللي غيكونوا ثلاثة الناس، واش غتختارهم هي واش. حتى شوية كتقولنا اللي باغي يتطوع ويشرح الدرس السيمانة الجاية يهز يديه هكا، اللي باغي يتطوع واللي باغي ما يدوزش امتحان هو يدوزو يهز يديه. الحاجة اللي صدمات ندير بصح هي ان حتى واحد ما هز يديه الا واحد، وداك الواحد ما كانش خصو يهز يديه. هز يديه، قلت ليه واخا اختار لي جوج يكونوا معاك يعاونوك في هادشي. اختار جوج، من داك جوج كنت انا واحد فيهم. هادشي علاش ما كانش خصو يكون هو. صافي يا سيدي هي هذيك، سالت الحصة، مشينا عندها شرحت لنا كيفاش غيكون داكشي، كيفاش خصنا نشرحو لهم. مشينا لديورنا تريتينا الدرس كيفاش غنشرحو لهم، كيفاش كلشي غيفهم، حيت حنا فهمت حنا دراري وعارفين الدراري اللي كيقراو واللي ما كيقراوش، اللي غيجي غير يضحك، كل واحد كيفاش غنشدوه في الدرس ديالنا، فهمت، باش ان كلشي يفهم وكلشي يشارك. هي هذيك جات السيمانة اللي وراها كنشرحو الدرس، كلشي مشارك، كلشي مفايبي معانا، كلشي هو هذاك، حتى اللي بنادم ما عندوش بال في قرايته وبدا كيشارك. حنا اصلا جايين على ديك الاساس انه فهمتي امتحان غيدوز زوين، امتحان غيدوز حلاوة، داك الشيء يكون زوين. صافي هي هذيك الساعة الثانية غنبداو، كل واحد شد قنيته ديال السبوره، كاينه الوسطانيه، كاين ديك القنيته اللي كيكونوا في الجناب. صافي هي هذيك، الدري شاد القنت، الدري الاخر شاد القنت، انا شاد الوسطاني، كنكتبو طن طن طن، السؤال الاول، السؤال الثاني، السؤال الثالث. بنادم كيكتب ال double ديالو كيخرج. حنا الا بدينا كنكتبو اسئلة، شي واحد كيدق، حل الباب، حسام، السلام عليكم. وعليكم السلام، نتوما هو القسم اللي عنده امتحان؟ اييه. نتوما ثلاثة بكم هما اللي غدوزو اليوم؟ اييه. نعم نعم. صافي كملوا كتبوا الاسئلة ديالكم، انا غنحضر معكم. الله اكبر، بنادم شد في راسو، كاين اللي تدمر، كاين اللي انا صافي شد ديك الاخر، قلت صافي بنادم مشى فيها ديال بصح، ما كاينش اللي غينقل. حارس عامة تعطيها قسم فيها 50 واحد تكونتروليه بوحده، ما كاينش اللي ينقل. Donc صافي بنادم كاين اللي كان موجد نقيله، كاين اللي من الساعة الاولى كان كيدير داكشي وكيخليه عنده على اساس ان الساعة الثانية غينقل منه وكذا، حيت حنا اصلا فاش كنا كنشرحوا لهم كنا كنعطيهم des signes انه يقدر يكون في الامتحان هذا السؤال هذا ولا هاد اللعيبة هادي تقدر تكون. ما علينا، هي هاديك. كاين اللي تدمر، كاين اللي شد راسو، كاين اللي قال صافي مشينا فيها. Donc دابا ندوزو لقصة ثانيه. واحد النهار، كأي jeune كيقلب على خدمه، كانت عندي entretien غندوزو في واحد الشركة اللي حنا عارفين كاملين بلي les entretiens هنايا هي واحد الفرصة اللي كبيرة وفي نفس الوقت قليله، فهمت؟ يعني جاتك entretien راه خصك تحمد الله وتشكرو وتوجد ليه بالمعقول. داكشي اللي درت، نضت كنوجد، كنسول، عيطت على صحابي اللي déjà دوزو entretien، كيفاش كيدوز داكشي، كيفاش البروتوكول، كيفاش كيتعاملوا، كيفاش خصك انت تتعامل معاهم في les entretiens فاش يسولوك. صافي، هي هذيك، traité داكشي، وجدت داكشي مريقل. الصباح ديال l'entretien كان عندي rendez-vous مع 9، 9 الصباح بالضبط. صافي، هي هذيك، خرجنا، انا فايق déjà ماشي 6:30 ولا، يعني فهمت، وجدت راسي كدا، داير وقت قبل، داير وقت زعما قدامي باش نمشي مرتاح. صافي، هي هذيك، حتى كنتصدم بلي لقيت راسي retard بقسماين هنا. صافي، وهادشي كان كله راجع بزاف ديال الحوايج غير ما بين الدار والشركه، منو transport اللي واحد الصف اللي عندنا في الطاكسيات باش تشدو راه ما يمكنش، كتلقى 50 واحد قدامك ولا 60 واحد بالاعداد، والطاكسيات سير وقتاش كيجيوك بالكانا، واش دايرين علينا نقابة ولا ما فهمتش. صافي، هذيك، جات الطاكسي، مشينا. اصلا غير ديك la zone ديال الشركات كتكون بعيدة باش توصل ليها تماك. كتوصل la zone، اول واحد كيشدك هو sécurité: واش عندك l'accès؟ اه عندي، وريني راه شنو الايمايل. وبلاتي نتاكد لك، عيط على الشركه، واش بصح هذا عنده entretien؟ يعني ما يمكنش تدخل الا ما جاش l'accès من الشركة بلي راه بصح عندك entretien ولا عندك rendez-vous مع هاد الشركه، خصك تدخل. صافي، هي هاديك، سير تسنى نتايا واحد الساعة اقل شي حاجة عاد باش دوز. هي هاديك، كنلقى راسي retard بقسماين كيما هكا. دخلت كنلقى راسي face مع ثلاثة ديال les jurés ولا ديال الناس اللي تما في الشركه. صافي، بداو كيسولوني، بديت كن présenter راسي، كيسولوني اسئلة على الشركه، على الخدمه. صافي، بقيت كنجاوب، يعني داكشي déjà م préparé ليه، déjà مسول عليه، déjà فهمت البروتوكول ديال داكشي شاد. حتى لواحد شوية غيصدمني بواحد السؤال اللي ميمكنش توقع: الا ما قدرتيش تجي فوقتك دابا اليوم، كيفاش بغيتينا نخدموك؟ هنا بالضبط حسيت بيه فحال ناض من بلاصتو، قصدني، صرفقني ورجع بلاصتو، جا يقول لي: شكرا، تفضل حتى نعيطولك. وحنا عارفين حتى نعيطولك راه باينة اش كتعني. l'histoire الثالثة شوية مبدله، شوية مختلفة على الاولى والثانيه. اللي واحد النهار عادي، خارج انا وعمي وولد عمتي، خارجين، كانت قهوة normal، دخلنا، ريحنا، كل consomme داكشي اللي بغا. هي هادي، consomm ينا، جالسين، وحنا جالسين انا شاد التليفون كن scroller، وفي نفس الوقت راه حنا كنهضرو، فهمتي؟ جابت الهضرة كنهضرو، ما جابتهاش راه كن scroller، كل واحد شاد تليفونو. ديك الساعة كان نهار، يعني ما كان لا ماتش لا والو، ما كناش م concentré مع شي حاجة exacte. صافي، هي هاديك، مريحين، وانا déjà عاطي بظهري للدخله ديال القهوة ولا فهمت، يعني صافي شادين طبله، عاطي الظهر l'entrée ديال القهوه. هي هاديك، وحنا جالسين normal، حتى واحد شوية قال لي: عقلي، هادي هي الاخرى لينا. بالضبط كيبان لي الكراسي كتشيرو في السما، بنادم كيهرب، شي كيغوت، شي كيهلل، كل واحد. انا بكثرة ديك التسارع ديال الاحداث ما عرفتش شنو ندير، ت bloqué ديال بصح. حتى واحد شوية كنلقى شي حاجة ترمات حدايا وخرج منها الدخان. ديك الدخان ما يمكنش تشمو وتبقاو هذيك normal، كتخنق ديال بصح. صافي، بان لي انا ديك الدخان، بان لي عمي ناض من بلاصتو ولا عمتي هكاك، تبعتهم، خرجنا بحال هكا، خرجنا برا باش يلا تهوى شوية من ديك الدخان، حيت ديك الدخان بصح ما يمكنش، ريحه الموت فيه. ديك النوضه اللي غنوض وغنخرجو، كيبان لي واحد شاد 14 وجالس كيغرس في واحد جالس على الكرسي، كيغرس عليه في الصدر. بنادم كيفك بنادم، كل واحد شنو، السيد جاع، واحد هاز سلسله، سلسلة غليظة ديال بصح، بدا كيضرب في هذاك خونا اللي كيضرب في الموس، وداك تسارع الاحداث وديك الشيء، ما بنادم تبعو كاع ديال بصح. كطرا في ديك erreur، انت جالس normal عادي، شاد التليفون بحال هكا، كيبان لك كراسة من فوق كتشير. صافي، كتقول شي انقلاب هذا ولا فهمت، كاع السيناريوهات كيطيحوا لك في بالك. ديك الساعة بديت كنحلل، كنقول كيفاش هادشي، ما فهمتش. كنطلع على ديك الحاجة اللي طلق منها الدخان، كيبان لي تليفون. صافي، هي هذيك، بدا كنسول، كنشوف عمي كيسول واحد، قال لي: شنو طاري؟ قال لي: شنو؟ السيد راه déjà عنده حساب معاه واصلا شوية مخلخل في عقلو. التليفون اللي ما تفهمش كيفاش طاح تما. عاد عاود لنا السيد بلي راه فاش، حيت انا déjà عاطي ضرب مش شنو طرا بالضبط في الاول، هو ديك الضربة الاولى فاش بغى يضربو بجنويه طاكا بالتليفون، ديك انه باش يطاكي بالتليفون تضرب فيه، جات فيه الضربه، طاح الضربة بحال جات في ال batterie ولا ما عرفت كيفاش. التليفون شفتو انا بدا تحل وتنفخ واحد شوية وخرج منه داك الدخان، داكشي فهمتي ما يمكنش، cinématique ديال بصح. donc هادو هما القصص ديال اليوم، اول épisode، اول ثلاثة ديال القصص، وحده فيهم حقيقية والشي الاخر غير كذوب. نبغي كلشي يدخل في commentaire يكومونتي، نعرفوا شكون اللي غيجيبو وشكون ما غيجيبهاش، ونتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله اللي فيهم غنقول زعما l'histoire اللي بصح صحيحه. وكاين واحد اللعيبة غيتحطوا ستوريات في الانستغرام اللي جاب التوقع صحيح ولا l'histoire صحيحه غتكون عنده accès انه يعطيني histoire ديالو اذا بغا هو تعاود، سواء حقيقية ولا. المهم هذيك الساعات غادي نشوفو غنتريطيو ال plan، عطينا قصة ديالو وغتعاود في l'épisode الثانية ولا الثالثة ولا. المهم داكشي على حسب ال react ديالكم، على حسب ال review ديالكم، على حسب ال commentaire وال partage ديالكم. ما تنساوش like، شي commentaire هكا زوين من هاني تختاروا ال plan اللي صحيح، وبارطاجيو ال plan اللي تعجبكم. تهلاو، let's go.